السلام عليكم ورحمة الله، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي صحه جيده. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم رغيفات بواحد الطريقه جديده. الحشوه السهله، اللي كان معتمدين عليها، كنوجدوها في العماره بزاف التشهيوات كنوجدوهم كيبغيو الحشوات سهله واقتصاديه ودغيا. غادي توجدوا هاد الرغيفات هادو بهاد الطريقه، كيجيو ساهلين. صباح الخير. يسا ولدا. هو التكيه ربي ما خلانيش نسجل، والله ما خلاني. المهم بالنسبه للعجينه، عندي زلافه ديال الدقيق الفورس اللي قلنا، زلافه ديال الدقيق الفورس، زلافه ديال الدقيق الفينو، معلقه صغيره ديال الخميره، معلقه صغيره ديال الملح، معلقه كبيره ديال حليب نيدو، واحد البيضه وخماره حمراء. هنا غادي ندير السكر سنيده، درت معلقه ونص ديال السكر سنيده. صافي غادي نعجنها بما دافي، ومن طبيعه الحال غادي ندلكها مزيان لان المسمن كيبغي يدليك، كيبغي يتدلك مزيان. نعطيها مزيان البنيات. المهم غادي ندلكها مزيان. وهذا الدقيق عندي انا كيشرب الماء، انا غادي ندير ليها ندير الماء بزاف، وانتم على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي عندكم. المهم غير الا شفتوها قاصحه خاصها تجي رطبه باش تسهل عليكم اللي تبغيو تورقوها. واخا هي الصراحه ما ملي كتحطوها باش ترتاح، يعني كتخليوها وقت اللي هو طويل. دابا راه وجدتها، مازال ما وجدتش الحشوه، غادي نخليها ترتاح مزيان. قداش ما خليتها ترتاح كيكون مزيان. المهم هنا كيف تشوفوا من بعد ما جمعت العجينه ديالي، دهنتها بشويه ديال الزيت، ودهنت داك الاناء حتى هو بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش ليا فيه العجينه. صافي غادي نجمعها وغادي نديرها في هذا الاناء، غادي نغطيها بيد ما نوجد ان شاء الله الحشوه. هنا بالنسبه للحشوه، انا كنصب زيت الزيتون، درت بصله مشلضه. عندي هنا تقريبا 4 ديال الحبات ديال البصله، لان البصله كنبغي نكثرها مزيان. انا اصلا ملي كطيب صافي كتغبر. صافي درت القزبر ومعدنوس. دائما المعدنوس انا كيغلب القزبر، كتعجبني ديك النكهه ديال المعدنوس. صافي درت شويه من التوابل، غير شويه، ما كثروش بزاف. ودرت شويه ديال الملحه، ودرت 2 فصوص ديال الثومه. صافي غادي نحركها مزيان ونخلي هاد البصله حتى كتعسل وكتهبط كاملها. درت ليها كويس ديال الماء صافي، وخليتها حتى صبحات عندي بحال هاد الشكل هذا. تعسلات مزيان، غبرات. ديك الكميه ديال البصله اللي درت مشات. وضفت عليها لدان. بالنسبه للدان غسلتها بشويه ديال الحامض، ودرت درت عليها شويه ديال الزعتر. صافي وزدتها على البصله، وجهدت عليها البوطه على حسب ما تطلقش ليا داك الماء. لان ملي كدير سواء اللدان ولا الكفته على البصله ولا من الحشوه كتطلق الماء، لذلك جهدت عليها البوطه باش ما نعطيش لها فرصه باش تطلق داك الماء. هنا من بعد ما حيدت الحشوه من صافي، يعني الحشوه طابت، جيت للعجينه. انا غادي نقسمها على 4 ديال الكويرات، غادي نجمعهم ونقادهم، وغادي ندوز ان شاء الله باش نشكل معكم الرغيفات بهذه الطريقه. والله غادي تهناو من قوه يعني الكويرات وقوه الطقراس. دغيا بهذه الطريقه غادي تقادوهم 4 ديال الشكل. دائما الا كنتو بغيتو ديروا المهم دائما العدد كيكون زوج. يعني هنايا درت 4. هنا شنو وقع ليا، كنت كنصور وتحبست ليا الكاميرا، ما عرفتش علاش. يمكن حيت التليفون عمر، داكشي علاش انا خليت التليفون هكذا كنصور به عامر مدكس، مازال ما خويتوش. صافي حاد ضربتني الفيقه، مشيت ضربت عليه الطليله ولقيت كاع ما كيصور اصلا. جاب الله بعدا بقات عندي هاد الوحيده نشكلها معكم. المهم كيف شفتوا من بعد ما طلقتها، المهم رديتهم على بعضياتهم وشكلت بحال الشكل ديال المسيمنه. غير حاولوا البنات ملي تجيو تبغيو تورقوها يعني تجي رقيقه يعني ملي تجيو تبغيو ترجعوا تجيكم مورقه من الداخل. صافي من بعد ما صاوبتهم شكلتهم كاملهم هكذا على شكل رغيفات. هنا غادي نطلق وحيده، وغادي نزيد نخليها نطلق وحده اخرى. المهم كيف تشوفوا راه كيف قلت لكم علاش العدد الزوجي، لان كندير وحده على وحده. هنا غادي نطلق الثانيه وكندهن سطح العمل بشويه ديال الزيت.
صافي هنا كيف تشوف راه كتكون ساهله باش اننا يعني نتحكم فيها كيف ما بغيت. العجينه كتكون زوينه ورطيبه، ما كتكونش ماشي كتكون تاني رطبه بزاف كتر من القيس، وما كتكونش تاني قاصحه، كتجي على يعني كتجي عبار كيف بغيتها انايا، كيف غادي نتحكم فيها انايا. صافي هنايا غادي نضيف الحشوه، كندير شويه، كندير تقريبا 6 ديال القطع، شويه شويه من كل يعني كل بلاصه، كنخلي شويه ديال المسافه كل بلاصه هكذا كندير فيها شويه ديال الحشوه، داك العبار اللي بغيت انايا. المهم نتوما على حسب، بغيتو تكثروا الحشوه تكثروها، بغيتو ديروا غير شويه راه غادي ديروهم، بغيتو ديروهم صغار راه غادي ديروهم صغار. صافي هنايا عندي هاد الفرماج هذا ديال الساندويتش، هذا الفرماج المربع كيبقى اختياري حتى هو، تقدروا ديروا كيري، تقدروا ديروا داك الفرماج المثلث، يعني اللي متوفر عندكم. انا متوفر عندي هذا اللي غادي ندير هذا. صافي البنات غادي ندير الفرماج على الحشوه اللي عندي كاملهم، وغادي نرد ديك اللي سبق ليا ورقتها غادي نردها على الاخرى، وغادي نشكلها ان شاء الله بالقطعه ديال البيتزا. غادي نقطعها، وحاولوا البنات ملي تقطعوها يعني تمعسوها من الجوانب باش ما تخرجش لكم الحشوه، وتصدقوا يعني تكفحات كامله، غير معسوها بيديكم يعني ملي تحطوا عليها الورقه، تحطوا عليها هاد الرغيفه هادي اللي ورقتوها، حاولوا من الجوانب باش انكم تلصقوهم باش ما تكبش لكم الحشوه. كيف تشوفوا نتوما كتحطوها تتمعسوها وتضغطوا عليها بيديكم باش ما تقطعش الحشوه. صافي البنات دابا غادي نقطعها بالقطعه ديال البيتزا كيف قلت لكم على هذا الشكل هذا، وانتوما هنايا كتحكموا كيف بغيتو ديروهم صغار ولا بغيتو ديروهم كبار. انا درتهم بهذا الحجم هذا، يعني تقدروا ديروهم صغر من هادو، تقدروا ديروهم كبر من هادو، على حسب شنو بغيتو نتوما، على حسب الرغبه ديالكم. صافي غادي نقطعوهم البنات كاملهم، وغادي ندوز ان شاء الله باش نطيبهم معكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف. لذلك غادي ندير معكم غير كل حاجه درت معكم فيها القطه هكذا. المهم هو انه يوصلكم الميساج وتوصلكم، المهم هي المشاركه المهم وصلكم كيفاش الطريقه باش تصاوبطها. صافي هنايا كيف تشوفوا شكلتهم كاملهم على هذا الشكل، وغادي ندوز باش نطيبهم. هنا البنات انا غادي نسخنت المقيله مزيان، انا كندردر عليها شويه ديال الزيت ودرت فيها شويه ديال الزبده، ذوبتها هكذا باش تعطيني داك المذاق ديال الزبده. صافي وغادي نطيبهم كيف تشوفوا. حاولوا غير تنقصوا عليها البوطه، انا عندي واحد الجهه في البوطه ما عرفتش علاش كتكون مجهده، واخا يعني واخا كنقص عليها، ولكن واحد البلاصه عندي في البوطه تتكون مجهده، ديك الجهه اللي كتكون ملي كتكون ديك الجهه كتكون فيها كتكون خارجه ليا منها العافيه، ما عرفتش مناش المشكل. واخا راه دينا المعلوم وتصاوبات، ولكن والو ما عرفتش علاش كيوقع ليا بحال هكذاك، ما عرفتش واش منها المشكل هي ولا من يساول داغ انا بالله بالشرع الا تجنويت هذا كيقلب على شي حاجه، كيقلب على شي حاجه كرا تجنويت ان شاء الله كرا طاجين صور غامض ان شاء الله نزرع يسلايس صافي البنات هنايا غادي نشكل معكم هادو، غادي نصورهم معكم وانا كنطيبهم شكلتهم تلفنا صافي. وهذا هو الشكل ديال الرغيفات ديالي هكذا كيجيو. نتوما شنو قلت لكم ما عرفتش علاش راني ناقصه على البوطه، ولكن كيوقع لهم بحال هكا كيعطوني كيتحمروا زياده على داكشي اللي بغيت. صافي البنات كنكون وصلت للنهايه ديال الفيديو، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم ويعجبكم الرغيفات اللي وجدتهم ويكونوا خفاف على قلوبكم. ما تنساوش انكم تجربوا نتوما كيجيو عامرين بالحشوه معلكين زويونين، واحد المذاق رائع. ايوا كنتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الى عجبكم التفاعل ديالكم، والله يهدي هاد السيد دعيو معاه بالهدايه، راه ما بغاش يسكت، ما غاديش يخلينا نعسو وخليتكم في امان الله وحفظه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، مع السلامه.